مساء الخير، ازيكم؟ جماعه، انا اكتشفت اكتشاف ان احنا كشعب مصري غير مؤهل للحر اللي مصر عدت بيه السنه دي. يعني الجو ده بيمشي في الخليج، والخليج عندهم امكانيات مش عندنا، عندهم كهرباء ما بتقطعش، عندهم تكييفات في كل مكان، الحمام مكيف. احنا مع الحر بنفوت كشعب عامه، لان انا ملاحظ بجد ان الشعب كله بقى عنده بقى في حاجه غريبه السنه دي مختلفه كشعب مصري، وانا اقدر اتكلم على الشعب المصري لان انا واحد منكم، فما حدش ياخدها اوفنسيف. الموضوع بدأ يميل الى اكتر من ان احنا عدينا ليفل الفتي لليفل التأليف. يعني انا في الفاظ تانية اقدر اقولها بس مش هينفع عشان احنا بنسجل فيديو. ودينا القط بتاعنا الدكتور بيطري من يومين، فالدكتور البيطري رفض يعالج القطه علشان القطه هددته بالخربشه وبخت فيه. والله والله العظيم قصه حقيقيه. انا وبعدين المشكله ان الدكتور البيطري ده كان عنده 2 شحوطه، الواحد فيهم يعمل 1.5 مني، وخايفين يقربوا من، ولابسين الجلافزات بتاعت القطط وخايفين. القط اللي عندنا القط الاهبل اللي هو ماشي بخبطه كده بيبطل يعمل اي حاجه غلط، بص له قال له بس التاني اترعب. طب انت عياده بيطري؟ انت عياده بيطري ولا ميكانيكي سيارات غيرت النشاط؟ وبعدين لما كلمت الدكتوره قلت لها يا فندم حضرتك ده قط، انتوا عياده بيطري ايه؟ قالت لي يا سلام ويخربشني يعني، والله العظيم. قلت لها حضرتك في جلافزات عندكم بتاعت القطط؟ قالت لي بس مش قادرين نعمل له كنترول، مش قادرين. فانا سكت شويه، قلت لها طب حضرتك بتعملي ايه مع بقيه القطط؟ لان كل القطط بتعمل كده. قالت لي القط بتاعك انا ما اعرفوش، والله العظيم. فسالتها قلت لها حضرتك يا فندم بتعملي انترفيو للقط زي المدارس قبل ما تعالجيه؟ يعني ايه انا مش عارفه القط؟ يعني هل اي قطه انتوا عالجتوها من بقيه اهاليكوا كعياده بيطريه منتنه؟ وطلعت من العياده انا بخبط كف في كف ومش فاهم ايه اللي بيحصل. عملت حادثه بعربيتي، اقسم بالله دي كلها قصص حقيقيه. خبطتني عربيه خرسانه النحله الكبيره، يعني انا سبت الهندسه بتجري ورايا. المشكله ان هو خبطني ومشي بيا، فسحني، يعني خبطني ومشي بيا. نزل من العربيه، الراجل نازل عنده حاله من مش مخضوض، هو مش كانه نورمال براكتس، انا كل يوم بخبط لي عربيه. الراجل نازل بص لي كده وبص على العربيه، فطبعا هو شلفط لي الباب وراح باصص لي كده كانه حد مش هو اللي سايق، يعني كانه كان معدي جنب الحادثه، كانه حد ثيرد بارتي نازل، اللي هو فاضل يقول لي مين الحيوان اللي كان سايق العربيه. لا، الراجل نزل بص لي عمل، فانا عملت له كده. انا ما بقى يعني انا وصلت لمرحله انا مش بصيت له كده قلت له في حاجه مش انت اللي كنت سايق؟ قال لي اقسم بالله ما شفتك. طب ما شفتنيش، ما حسيتش بيا وانت ماشي؟ الراجل مشي بيا بتاع 200 متر، انا وانا قاعد لقيت الباب بيقرب، بابي بيتطبق ناحيتي، اقسم بالله. فانا بتخانق معاه بقول له انت صاحي؟ انت هات رخصك. بكل تناكه مطلع المحفظه مديني الرخصه. هنا بقى ايه المشكله فيا؟ ان انا طلبت الرخص فخدتها وانا مش ظابط، فبقى شكلي عره، فما عرفتش اقول له ايه. فرحت قال له انت شغال في شركه ايه؟ فراح قايل لي اسم الشركه اللي هي مكتوبه على العربيه اللي خبطتني. فانا لا ظابط ولا HR، فما عرفتش اخد اكشن. فاديت له الرخصه، قلت له امشي غور. فحتى وهو ماشي يعني خلاص خبط على كتفي كده خبطتين وراح ماشي. فاحنا كشعب ايه اللي بيجرى لنا؟ هل الحر عمل مشكله؟ هل في مشكله بينا؟ بعديها على طول بكلم السوبر ماركت اللي هو المفروض ادرى واحد بمنتجاته. اقسم بالله العلي العظيم اللي انا بقوله ده حصل. بقول له السلام عليكم حضرتك، انا عايز دريم كريم كراميل، كريم كراميل اسمه دريم. قال لي ايه كريم كراميل؟ قلت له حضرتك انت بقال؟ قال لي قلت له كريم كراميل دريم. قال لي قديم، وليه عايز كريم كراميل قديم؟ قلت له دريم ماركه دريم كريم كراميل. قام ساكت، قال لي ثانيه واحده، وراح مديني بنت صغيره كده ردت عليا ايوه. قلت له حبيبتي عندك كريم كراميل؟ قالت لي عندنا كريم كراميل. قلت له ينعل ابو ماركته، انا هاجي اخده ايا كانت ماركته، اللي موجود عندك هاخده. فبجد يا جماعه احنا كشعب بقينا مهنجين ليه؟ يعني هل الحر الجديد ده عمل القصص اللي ده مش سكريبت؟ انا ما قعدتش دلوقتي، ده مش فيديو فضفضه، ده بجد انا رجعت مش فاهم احنا فين، ايه اللي بيجرى لنا كشعب اوفر اول. انا بدات اقلق، بدات اتوغوش زي بالظبط البنزينه مش عارف حسابي كان حاجه 72 ونص، فالراجل قال لي حاجه 73. انا الحركه دي بتنرفزني، اقرا اللي مكتوب وانا هديك التبس. فقلت له حضرتك دي 73؟ قال لي لا دي كسور. قلت له طيب. قال لي لو هتدفع بالمكنه هاخد الكسور، مش بالمكنه هاخد بيخيرني. انا تعبت. ايه